أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا أسمو وأجتاز السماء جلالا بالغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأبر محتسبا بأم وأب فاضى علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا وأبر محتسبا بأم وأب فاضى علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير
قال لساني اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الاكواني يا ربي يا رحماني يا خالق الانساني اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الاكواني اشكي عليك احوالي وانت الكريم العالي اصلح جميع اعمالي بالنور والايمان اشكي عليك احوالي وانت الكريم العالي اصلح جميع اعمالي بالنور والايمان يا ربي يا رحماني يا خالق الانساني اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الاكواني يا ربي يا رحماني يا خالق الانساني اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الاكواني الروح لك محتاجه ما لي بغيرك حاجه انت الامل وفراجه يا منزل الفرقان الروح لك محتاجه ما لي بغيرك حاجه انت الامل وفراجه يا منزل الفرقان يا ربي يا رحماني يا خالق الانساني اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الاكواني يا ربي يا رحماني يا خالق الانساني اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الاكواني زالت ندى معنا عطشة مسا معنا عطشة مسا معنا لو الزمان يحس ويرجع يجمعنا ويرجع يجمعنا